مشان رجليك يطيبوا بسرعة. ان شاء الله ما بصير شيء. ان شاء الله تكبر قلبك. الله يسلمك. اهلين يا مفوت. شو اخي؟ شايفك قاعد بارض ديار، طمني ان شاء الله رجليك ما بيوجعوك. شوي شوي اخي، مو كثير. باركي لي يابا. ان شاء الله الف مبروك، ان شاء الله آية الرزق يا رب. مشي الحال يامو، واليوم بالليل رايحين قبض المصاري لابو وضاح ونستلم منه المفاتيح. إيه الحمد لله. اشتريت دكانة ابو وضاح اخي؟ ايه لكن اخي، وبدي بيع فيها صوف كمان مشان ورجيه لهذا اللي اسمه مطيع انه بس هو قدران يشتري دكان ونحن قدرانين. ان شاء الله الف مبروك. الله يبارك فيك يا اخي. خليهم يطقوا من قهرهم وكيدهم. يوه شبه فوزية، بس يندق باب زقاق بتركض ركض لحتى تفتحه ليقوم ناطرة حدا. شبنا عيون، كأنك عم تنقري وقت عم بيجي لعندكم. هلا خلصني، شو بدك؟ بدي اقول لك كلمتين حطيهم حلقة بإذنك. هذا العز يلي انت فيه انا سببه. لو ما كسرت قلبي ودعست عليه ورضيت انك تتجوزي ابو عامر، كنتي لهلا عم تشطفي ارض الديار عند عمتك. بقى لا تشوفي حالك علي، الله يوفقك. كداس، هلا شو لزومه هالحكي؟ بعدين الله يسامحك، هلا انا شايفه حالي عليك؟ حطي براسك انه هذا الولد اللي عم تربيه انت وابو عامر رح اخده، لانه هذا ابني انا. كداس، هلا شو بدنا بهذا الحكي نحن؟ شو بدنا؟ يعني قلت لحالي بركي نسيتي انه انا سبب هالعز اللي انت فيه، ولولا يلي ساويته من زمان معك كنتي صرتي هلا ببيت عمتك يا خانم. كداس الله يوفقك، خلص قلي شو بدك مني، خلصني، ما بدي حدا يشتغل. شو بدي يعني؟ بدي مصاري. طيب وانا منين بدي اجيب لك مصاري؟ من وين؟ لا ايوه، بدك تضلي تصحي وتنحي. لك فوزية انا بعرف انه كل الغلة معك، كل غلة البواكية والمالكانات والاراضي. ابو عامر ما بيخبي عنك شيء، بقى فوتي جيبي لي كم ذهبة احسن ما اقول كل شيء بقلبي وانقض الخمير والفطير. كداس والله العظيم، والله العظيم ما معي غير ليرة وحدة ذهب، امبارح اخذتها من ابن عمي مشانك. شو عليه؟ هاتيها بدبر حالي فيها هالكم يوم. طيب استناني شوي لحتى اجيبها. شو هو الخمير والفطير يلي بده ينكته كداس على فوزية؟ وشو الممسك اللي ماسكه وعم بيهددها فيه مشان ياخد منها المصاري؟ يخرب بيتها من حالها. امسك كداس، هي اللي ردها. طول عمرك حلوة وبتضلي حلوة. كداس الله يوفقك، ببوس ايدك، شيل ايدك، ما بدي حدا يشوفنا. ماشي، رح دبر حالي فيها، مع انه هي ما بتكفي منو. خلص ماشي، رح دبر لك مبلغ محرز، بس هلا روح، الله يوفقك روح. يا وليه على قامتها؟ شلون هيك فوزية بتبين على كداس وهي بالقرعة؟ بوسيلي حبيب قلبي عامر، الله يكرمك. خلص ماشي، روح بقى روح. الله يسلم روحك وقلبك وعيونك يا غالية يا أم الغالي. مطيعة؟ مطيعة؟ مطيعة؟